قبل كل شيء لايك ومتابعة. اخوكم عريص العراقي ملك الغابة. يلا نروح للبحيره، اشوفكم شيء قبل شوية شفته. اروح اركب الطيارة واشوف الوضع من فوق، يمكن نكتشف شيء جديد. اني كابتن قديم وخبره مال سنين، مدري مال عجين. يمكن دايرين بنزين محسن. ماكو هيج طيارة راقية والغابه ما تخلص. اتونس عريص الفقر، وين شايف طيارة؟ هاي شنو؟ بريك ماكو، شلون انزل هسه؟ لا يا الكعبة، انصمط ابيك عريص على هاي الدكة. اكيد ماكو شيء، الوضع وياي تمام التمام. هاي منو يعرف اني وين؟ شلون ارجع بعد؟ يلا نستكشف المكان. لو انت بمكاني اتعيش هنا لو بالمدينة؟ شوف الطبيعة شكد حلوة، ماكو هيج جمال، الحياة هنا وبس. اي ولكم، عندي صديق جديد راح اسمي فلافل. تدرون ليش؟ حتى من اجوع اسوي فلفوله. لا، هاي شنو؟ تعال، لا. الحمد لله طلع حلم مو حقيقة، والله كلش خفت. يلا شباب راح ارجع انام.